السلام عليكم. طبعا شوفوا، من الامور الغريبة اللي تصير بالدوريات، طبعا هذا دوري ضعيف، انا شاركت بكم حساب town 14 فقط، يعني لغرض رفع الدوري مو اكثر. المهم شوف الغريب شنو، طبعا هنا clan نا احنا الاول، خسارة واحدة ويا هذا ال clan اللي قبل الاخير، لانه طبعا عندهم town ات 17 و16، يعني احنا كم حساب town 14 اللي انا اهجم بيهم. ال clan الثاني عنده خسارتين اللي هو هذا. المصيبة ال clan الثالث ولا خسارة عنده وما تأهل. يعني هذا فد شي بصراحة كلش عجيب، يعني ما اعرف، يعني خسر بالنسبة ولا مرة خسر. هاي هيات النتائج كلها. فبيش خسر؟ خسر بالنسبة، يعني هم 304 نجمة، الثاني 304 نجمة، واللي اتذكره عندهم لاعبين ما هجموا. فهاي الشغلات غريبة كلش تصير بالدوري ده. بالنسبة لنا انا شاركت تقريبا ست سبع حسابات يعني، والبقية ناس غربة اصلا ما هجموا، وقمت اعتمد على روحي. فبصراحة يعني متعجب، هذا ولا خسارة عده وما يعني لا اول ولا ثاني، يعني شيء كلش غريب. هذا اوفر بالمستقبل.